لك شو عاملة بحالك؟ شايفك جايب هونداي؟ مو عاملة بحالي شي. شو اسمه هذا حبيبتي؟ ما اسمه جنان؟ هاي أنا وائل. كيف يعني؟ يعني هاي أنا. أنا هيك. ليك وائل، أنا حبيتك وتعلقت فيك وكذبت عليك. أنا ما كان بدي كذب، بس انجبرت. اهدي فطوم، اهدي اهدي وفهميني شو الموضوع، لأنه أنا ما عم بفهم عليكي أبداً. أنا مو فطوم البنت الغنية يلي عايشة بفيلا وعندها سيارة وبتلبس ماركات. أنا فطوم الشوفيرة تبع صاحبة الفيلا يلي لحم كتافي من خيرها. والسيارة يلي أنت شفتني فيها هي سيارتها مو سيارتي. لك وائل، أنا حبيتك وتعلقت فيك كثير وكذبت عليك، وما كان فيني أقول لك إني أنا عم كذب، لأني أنا أصلاً ما عاد فيني سيطر على القصة. أنا إذا قلت لك إني كذبت أنا بدي أخسرك، وأنا ما بدي أخسرك. بتقومي بتعيشيني بكذبة؟ بتحسسيني إنه أنا أجدب وشاب طريارتي؟ أنتوا يلي بتخلونا نعمل هيك. أنتوا يلي بتطلعوا على الواحد على حسب مصاريه وسيارته شو لابس وين عايش. أنا فقيرة لك، بس حبيتك. وين الجريمة فيه؟ إني أنا فقيرة ولا إني حبيتك؟ لك أنا ما كان بدي حب، ما بدي ما بدي، مو ناقصني، بس أنت طلعت بخلقتي. بس كان فيك تقولي لي هذا الكلام من الأول. لا ما كان فيني، ما فيني، أنا ما فيني أقول لك إني أنا عايشة بحارة أنت مستحيل إنك تمرق فيها، وحتى إذا بتحاول إنك تتخيلها ما راح يطلع معك. أنا ما فيني أقول لك إني أنا بشتغل على السوزوكي تبع أبي، وإني بروح على سوق الهالوب حتى الخضرة. وائل أنا لو قلت لك هذا الكلام أنت كنت رح تتركني، وأنا ما بدي تتركني، أنا بحبك. فطوم أنا هذا الكلام كله ما بيهمني. أنا بحبك، أنا بحبك وبدي إياكي ولو كان اسمك أبو ضرغام. لا فطوم. لا أبو ضرغام. والله فطوم. فطوم نحن بالشارع. ايه شو يعني أنا معك؟ إذا معي خلص ما في مشكلة، تفضل.